وبه قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال حدثني مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يقول لأهل الجنة يا أهل الجنة فيقولون لبيك ربنا وسع عليك والخير في يديك فيقول هل رزيت فيقول وما لنا لا نرزى يا ربي وقد أعطيتنا ما لم تعطي أحد من خلقك فيقول ألا أعطيكم أفضل من ذلك فيقول يا ربي وأي شيء أفضل من ذلك فيقول أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوما يحدث وعنده رجل من أهل البادية أن رجلا من أهل الجنة استأذن ربه في زرعه فقال له أولست فيما شئت قال بلى ولكني أحب أن أزرع فأصلح وبذر فتبادر اختلف نباته واستواؤه واستحساده وتقريره أمثال الجبال فيقول الله دونك يا ابن آدم فإنه لا يشبعك شيء فيقال الأعرابي يا رسول الله لا تجد هذا إلا قرشيا أو أنصاريا فإنهم أصحاب زرع فأمن نحن فلسنا بأصحاب زرع فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ذكر الله بالأمر وذكر بالعباد والتضرع والرسالة والإبلاغ لقوله تعالى اذكروني أذكركم واتلو عليهم نبأ نوح اذكروني أذكركم واتلو عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة إلى قوله من المسلمين غمة غم وزيق فقال مجاهد اخذوا إلي ما في أنفسكم يقالوا أفلك فاقضي وقال مجاهد وإن أحد من المشركين استجارك إنسان يأتي فيستمع ما يقول وما أنزل عليه وهو آمن حتى يأتي فيسمع كلام الله حتى يبلغ مأمنه حين جاء النبي العظيم القرآن ثوابا حقا في الدنيا وعمل به. باب قول الله فلا تجعلوا لله أندادا وقوله ولا تجعلون أندادا ذلك رب العالمين وقوله والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وقال إكرمة وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون قال وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون قال يسألهم من خلقهم من خلق السماوات والأرض فيقول الله بذلك إيمانهم وهم يعبدون غيره وما ذكر في خلقه أفعال العباد واكتسابهم بقوله تعالى وخلق كل شيء فقدره تقديرا. قال مجاهد ما تنزل الملائكة إلا بالحق بالرسالة والعذاب ليسأل الصادقين المبلغين مؤدين من الرسل وإنا له لحافظون عندنا والذين جاء بالصدق بالقرآن وصدق به المؤمن يقول يوم القيامة هذا الذي ما أعطيتني عملت بما فيه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل عن عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي ذنب أعظم عند الله قال أن تجعل الله لله ندا أو في خلقك قلت إن ذلك لعظيم قلت ثم أي قال ثم أن تقتل ولدك تخاف أن يطعم معك قلت ثم أيد قال ثم أن تزاني حليلة جارك. باب قوله وما كنتم تستطيعون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله قال اجتمع عند البيت ثقفيان وقرشي أو قرشيان وثقفي كثير شحم وبطونهم قليل الفقه قلوبهم. قال أحدهم أترون إن الله يسمع ما نقول وقال الآخر يسمع إن جهرنا ولا يسمع إن أخفينا وقال الآخر إن كان يسمع إذ جهرنا فإنه يسمع إذا أخفينا فأنزل الله ما كنتم تستطيعون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم الآية. باب قول الله كل يوم وهو في